صباح الخير سناب شات، كيفكم؟ شو اخباركم؟ so اليوم رايحين على جزيرة اسمها La Digue. من اول ما وصلت على سيشلز وانا عم اقول لغيث لازم نروح على جزيرة La Digue، لانه قبل ما نسافر كنت عم بعمل research على التيك توك انه شو الاماكن الحلوة، وكل الفيديوهات La Digue. رح اكتب لكم الاسم هون، عن جد فوتوا على التيك توك اكتبوا La Digue سيشلز وشوفوا جمال المكان. فلا رح نروح بقارب. الاوتيل اللي كنا فيه اول يوم كان بعيد عن La Digue شي تقريبا ساعتين، يعني ساعة ونص. اما هون احنا بالجزيرة الثانية La Digue يعني هيك بهالقرب، فهمتوا علي شلون؟ بنروح بقارب شي تقريبا 10 دقائق وبنكون واصلين. في كمان جزيرة ثانية اسمها Coco Island، هاي بنروحها بالكاياك. ما بعرف رح نروح اليوم بما انه اليوم تقريبا اخر يوم، بكره ال check out على 3، ف بركي بكره الصبح بنروح على Coco Island لنشوف حسب الفضاوة. بس هلا رايحين على La Digue وراح فرجيكم اجمل مناظر بالعالم. guys، في baby shark، ليكو يا cute. الله. كثير حلو. قروشة. هالحلو انت اليوم شو هال island looks اللي يعني wow. لا خلص غيرت رأيي حبيبي، غيرت رأيي، نفشناك، غيرت رأيي babe. شو مفكر حالك؟ بسمع كلامي. ايه يلا. مي مي كثير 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 كريستال. كثير. لونها كثير حلو. لانه ما في كثير غيوم. شوف الكذب، لانه ما في كثير غيوم. صح والله. babe كمية الغيوم، كمية. ما في كثير فيه، بس حتشتت. ايه ايه بس رح تبطل. ايه ايه. نحن كنا على هي الجزيرة. Where is La Digue? Which one's La Digue? This one's La Digue? هاي هي La Digue Island. نحن هون. ليك شو قريبة. هاي Pala Island. And then that's Coco Island. مش هذيك الكبيرة. لا الصغيرة، الصغيرة، الكبيرة ما بعرف شو هي. Wow. Yeah, Coco, this one. We'll go to Coco, yeah? After, yeah, okay. الله، حنروح على Coco Island. وصلنا على La Digue، ما اخذ معنا تقريبا شي 6 دقائق 7 دقائق، بس ليكولي لون المي. Excuse me. Yes. So, how expecting to come back? So وصلنا على الجزيرة، وفي أكثر من طريقة مشان نلف فيها الجزيرة، bicycle و buggy، بس نحن قلنا إنه لو إجا معنا واحد بال buggy ما هو بيفهم بالجزيرة، فبياخذنا على أحلى الشواطئ، لأنه هو في أكثر من شاطئ هون وكل واحد أحلى من الثاني، بس نحن بنروح على أحلى واحد. فبنستنى هلا ال buggy، طلبنا buggy وبس. والله الجو هون كثير حلو، كثير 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 حلو، وفي كثير عالم، فهذا المكان عن جد كثير سياحي La Digue. نسيت اكتب لكم اسمه، هلا بكتب الاسم. اجينا على اول مكان اللي هو ال national park، okay؟ فبال national park بالحديقه في هاي ال cemetery، okay؟ المقبره، بس هي مو مقبره الجزيره، هاي المقبره كانت من 1800، 1800، صح؟ 1800 يعني 1800، 1800، okay؟ So كان ال French وال English كانوا بدهم يحتلوا، انا ما عم بعرف احكي او اجمع كلام. كانوا الفرنسيين وال English بدهم يحتلوا سيشلز، ف ايام ال pirates وهالامور كلهم اندفنوا هون. انا مخي عم يعمل هيك lag، بدي اقول لكم كلهم انبروا هون، يعني buried lag. المهم هي هي، wow، يعني هي history، هذا تاريخ يا جماعة، ما شاء الله. هلا رح فرجيكم اكبر سلاحف بالعالم، تخيلوا انه هذا حقيقي، هي سلحفاة حقيقية. هلا فينا ندخل لجوا، ثواني فرجيكم. سيشلز معروفة بالسلاحف. هي لا، هي مو حقيقية يا جماعة. ما شاء الله الشجرة شو حلوة. نعم جيت. Oh my goodness. Cute. انتو اكبر سلاحف شفتهم بحياتي. How old are they? نفسي اسأل قد ايه عمره. ايه صحيح، تعال I think 200 او 300 سنة والله. Okay يا جماعة، وصلنا على أجمل بحر بالعالم، وهذا البحر أخذ جوائز، جائزة، ما أخذ جوائز، بالغت شوي، بس هذا هو المدخل. ليكو أحلى الصخر. Okay هي عم نمشي وما شاء الله ما شاء الله. Okay حكمل لقدام عشان ناخذ ال reaction مع بعض للبحر. Okay okay wow اجمل ما شاء الله. بس لسه لسه لقدام صح؟ لسه لقدام. الصخر الصخر. Wow ما شاء الله. عم بنسى. ايوه البسي البسي شحاطتك. ايوه لازم البس شحاطه. كنت عم اعيش الاجواء الرملية. ايه okay wow. يا لطيف غيث. Okay يا جماعة وصلنا على البحر. Okay فرجيكم الجمال، ما شاء الله ما شاء الله. هذاك المكان اللي بشوفه بكل مكان. فرجيكم الجمال يا جماعة، سبحان الله هذا كله طبيعي، سبحان الخالق. هون ليكو ليكو ما شاء الله ما شاء الله. ليكو ليكو هونيك كمان، ليكو هونيك كمان ما شاء الله. Okay guys دخلنا لهون مشان نفرجيكم ال view جوا. Okay اول شي ليكو الحجر كيف هيك مقطع، هيك مرسوم رسم، سبحان الله. ليكو ما شاء الله. حندخل لجوا. Okay تمام. قال في بحر كمان زيادة لهونيك. Wow ما شاء الله ما شاء الله. غيث وينك؟ وين هون يعني؟ Okay ضعت. وراي. Okay يلا I'm coming. Wow سبحان الله. Okay so فجأة طلعنا من هون في ممشى نمشي، يمكن في بحر كمان زيادة. Okay يا جماعة اكتشفنا بحر تاني. So في هون بحر صغير بس شكله في كمان لقدام بحر تاني. Okay اكتشفنا بحر تاني بس رح نضل مكملين. Yes, nice. Really? The best? Okay. Yes, and there's another beach bar where you can get drinks. Oh nice. Okay. Okay so في بحر هونيك احلى. Let's go. يا جماعة البحر اللي كنا فيه حلو بس هاد أجمل بكثير، سبحان الله ما شاء الله. تذكرت الاوتيل اللي نزلنا فيه أول مرة. ايه Four Seasons. Wow ايه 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 والله أجواء. شوفوا لي المرجوحة اللي هون. Bye bye أجمل شط بالعالم، عن جد أجمل شط بشوفه بحياتي. طبعا غيث أخذ لكم لقطات كتير حلوة. مغبشة كاميرتي مو قادرة عليها نظفها. راجعين على الاوتيل، فتذكروا Coco Island خبرتكم عليها؟ ليك بس شوفوا لي على المنظر ما شاء الله. Wow. تقولي مرتبين، حدا جاي مرتب الحجر. سبحان الله. Fully service على ال boat. Oh, that's so nice. I'll take one. Thank you. Thank you so much. الله. أنا من 5 دقايق كنت دايخة. You like music? Yes please. You have music? سبحان الله، لوحة مرسومة.